بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وفيديو جديد من سلسلة اعتراف خطير. اقتباس النهاردة من كتاب بعنوان إنجيل يسوع المسيح للقديس مرقس، دراسة وشرح، تأليف الأب جاك ماسون اليسوعي، مرجع كاثوليكي قوي جدا، ونادرا ما تجد مرجع باللغة العربية بيقول الكلام الخطير اللي احنا هنقراه دلوقتي. في الصفحة رقم 10 من الفصل الثاني الأناجيل والتاريخ بيقول الآتي: فكرة الربط ما بين الأناجيل والتاريخ قضية في غاية الأهمية، لأن المفروض المسيحيين بيقولوا إن ديانتهم ديانة مبنية على التاريخ. يعني ايه ديانة مبنية على التاريخ؟ يعني الحاجات اللي احنا بنؤمن بيها دي حصلت بالفعل بشكل حقيقي وواقعي وتاريخي. فكرة ان الاله نزل من السماء وعاش على الارض كإنسان، ده حصل تاريخيا حقيقيا. الاله ده اللي نزل وعاش على الارض كإنسان اتصلب ومات وقام من الاموات. فقيامة المسيح من الأموات بصفته الإله اللي اتصلب ومات وقام من الأموات ده مفروض تاريخ. الكلام اللي المفروض الأناجيل بتحكيه عن إن المسيح اتصلب ومات وقام من الأموات دي مش مجرد قصص، ده تاريخ. لكن في مشاكل كثيرة جدا بتخلينا نشكك في هذا التاريخ. من ضمن هذه المشاكل التناقضات، الاختلافات الظاهرة جدا ما بين الأناجيل اللي بتحكي نفس القصة لكنها بتتناقض. والتناقض المقصود بيه إنك ما تقدرش توفق ما بين القصتين. الإنجيل ده بيحكي القصة بطريقة، الإنجيل ده بيحكي القصة بطريقة تانية، ما ينفعش القصتين يمشوا مع بعض. ده معنى التناقض. فهنا بيقول ايه؟ مجرد استخدام الانجيليين في كتبهم الاسلوب القصصي يجعل القارئ يقول في قرارة نفسه: ما دام الانجيليون قد كتبوا هذا الكلام فهذا يعني ان الامور جرت كما كتبوا عنها. امال ايه؟ يعني لما الانجيل يحكي لي قصة عن ان المسيح راح وجه وعمل وسوى واتكلم وقال، الاناجيل ما بتقدمليش المعلومات التاريخية الحقيقية. ممكن تكون الامور جرت بطريقة تانية، هو غصب عنه لازم يقول كده. هتحل التناقضات ازاي؟ لكن هذا الانطباع سرعان ما يصطدم بما بينهم من تناقضات. الاناجيل ما بينها تناقضات، التناقضات دي بتخليني اشك في ان الكلام اللي هم بيحكوه الامور جرت زي ما هم بيحكوه، بس في تناقضات ما بينهم. يبقى في حد صح والتاني غلط، او كله غلط. هنا بقى بيعلق جملة المفروض نكتبها كده ونبروزها ونعلقها على الحيطة ورانا فيما يخص التناقضات. بيقول ايه؟ حاول ما شئت التوفيق بينهم، فهناك عدة حالات يبقى فيها التوفيق امرا مستحيلا. ده اقرار، ده اعتراف. بص، هو بيقول لك ايه؟ الاناجيل فيها تناقضات، مفيش عاقل درس الاناجيل الا لازم يقر ان الاناجيل الاربعه فيها ما بينهم وما بين بعض تناقضات، او على الاقل اختلافات ظاهره. في بعض الاختلافات ممكن تتحل، في بعض الاختلافات بتوصل للكونتراديكشن، تناقض. الاتنين ما ينفعوش يمشوا مع بعض، ملوش حل. الاختلاف اللي ملوش حل يتقال عنه تناقض، contradiction. حاول ما شئت التوفيق بينهم، عيش مع نفسك زي ما انت عايز. خلي بالك، كبار العلماء هم اللي بيوصلوا لهذه الاعترافات الخطيرة، زي الكتاب بتاع مشاكل صعبة او نصوص صعبة، اول اقتباس في السلسلة. جاب لك مثال قال لك ده ملوش حل، ده ملوش حل. حاول ما شئت التوفيق بينهم، فهناك عدة حالات، ده اقرار واعتراف، يبقى فيها التوفيق امرا مستحيلا. اتشقلب مش هتعرف. الكلام ده انا اللي بقوله، ده الاب جاك ماسون اليسوعي احد العلماء الكاثوليك بيقر هذا. وخلي بالك، المرجع الاولاني كان بروتستانتي بيقر ان في مشاكل ملهاش حل، اخطاء ملهاش حل. يبقى ده في النهاية بيأثر على ايه؟ بيأثر على مصداقية وموثوقية الكتاب المقدس. كيف اثق في التاريخ اللي بيعلمه لي الاناجيل والاناجيل بيخطئ وفي تناقضات
ليس لها حل. طبعا احنا عاملين سلسلة عن اخطاء وتناقضات الكتاب المقدس، سأضع اللينك تحت في وصف الفيديو، امثلة لهذه الاخطاء والتناقضات. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون أو بايبال، أو حتى قم بالانتساب للقناة. ستجد اللينكات كلها تحت في وصف الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.